Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم إن شاء الله, je vous propose un gâteau froid, simple, rapide et facile à réaliser. Le gâteau تيحماقو عليه الوليدات, surtout que maintenant il fait beau, il fait chaud. Donc الوليدات كيبغيو شي حاجة باردة. الوغ هاد الجاتو كيتكون من 3 طبقات ودابا غادي نمرو المقادير ديال الطبقة الأولى. غادي نحتاجو 3 باكي دو بسكوي. انا اختاريت هاد لو بسكوي، يمكن لكم تختاروا نيمبورط كيل بسكوي عندكم. وغادي نحتاجو ان ياغورت كراميل. غادي نطحن لو بسكوي ديالي، غادي يولي على هاد الشكل لو بسكوي. وغادي ندير ان ميلانج entre لو ياغورت et le biscuit afin d'avoir une pâte اللي غادي نقدروا نشكلوا بها لا بروميير بارتي ديال لو غاتو، يعني غنشكلوا بها الطبقه الاولى من لو غاتو. كنستمر في تحريك هاد المكونات وكتولي عندي لاباط على هاد الشكل. دابا غادي نحتاجو ان مول، ونحتاجو هاد الاطار وهاد لو بلاطو تورنون اللي غيساعدني على تزيين الكاطو ديالي. الوغ غادي نيطالي لاباط على هاد الاطار الكرتوني الدائري اللي قطعته، وغادي نوضعو على هاد الصفيحه et je mets le tout dans le moule qui est réglable. تنصغرو وتنكبرو كما بغيت. Alors maintenant, je vais utiliser la cuillère باش نétaler la pâte وسط من الإطار ديالي، باش يكون عندي نفس الشكل، نفس القياس، et يكون عندي le même niveau في la pâte. غادي نكمل الخدمة sur le plateau tournant. C'est plus facile et c'est plus rapide لأنه هو تيدور وأنا تنابيي بلا كويير. فوالا الطبقة الأولى ديالي واجدة، غادي نديرها في الثلاجة ونمرو المقادير ديال الطبقة الثانية. الطبقة الثانية غتكون على شكل كريمة. غادي نحتاجو 200 مليلتر ديال الحليب يكون بارد، ان ياغورت كراميل، جبن طري، et 100 غرام ديال لا كريم شانتيي. نطرب المكونات في لو روبو، يمكن لكم تستعملوا الطراب الكهربائي. غادي نبدا بالحليب هو الاول، وغادي ندير الياغورت كراميل، الجبن الطري et la crème chantilly ونخدم لو روبو. غادي نطربو بوندون كيلكو مينوت، واحد 4 مينوت تقريبا، وغادي نحصلو على هاد النتيجه. دونك الخليط غادي يولي كوم اون كريم. غادي نجبد لو غاتو ديالي من الثلاجه وغادي نوضع فوق منه لا كريم كون بريباري، وغادي نيطاليها بسباتول ولا بون كويير. غادي نكمل بهاد لو ليسور ا غاتو، غادي يساعدني باش يكون عندي باش تكون عندي لا كريم شانتيي في لو ميم نيفو. غادي ندخل دابا لو غاتو ديالي للمجمد بوندون 2 اور، ودابا نمرو للطبقه الثالثه اللي غتكون على شكل كريمه ديال الكراميل.
غادي نحتاجو 150 غرام ديال السكر سنيده، ان ياغورت ناتور، 200 مليلتر ديال الماء، شويه د الملحه، اون غروند كويير ديال النشا و اون بوتيت كويير ديال الزبده. غادي ندير السكر سنيده فوق البوطه في اون كاسرول على نار متوسطه، وما غاديش نحرك سور لو شون. غادي نخلي حتى تبدا تبان ليا السكر سنيده كيذوب والجوانب ديالو ولاو محمرين، عاد غادي نبدا نحرك بكويير ديال العود. فوالا دابا بدا كيبان لينا السكر تيذوب والشناب ديالو ولاو محمرين، غادي نبدا نحرك دابا بلا كويير ديال العود. نستمر في التحريك ما نتوقفش حتى يذوب ليا السكر كامل. دابا غادي نطفي البوطه بما نزيد الماء ونعاود نشعل عليها. الماء غنزيدو بشويه بشويه ونستمر في التحريك ما نتوقفش، ونستعمل الطراب اليدوي. فاش نبغي نزيد الماء نستعمل الطراب اليدوي. مني غنكمل الماء ديالي كامل غادي نشعل دابا البوطه وغادي ندير النار مهيله ونمشي نوجد لو ياغورت مع النشا. دون ان بول غادي ندير لا كويير د النشا، لو ياغورت ناتور، وغادي نحرك كلشي بالطراب اليدوي. في هاد الاثناء تيكون الخليط ديالي ديال السكر مع الماء فوق البوطه على نار مهيله. ومني غادي نكمل هاد الخليط غادي نضيفو على لا كاسرول اللي فوق البوطه، وغادي نبدا نحرك بالطراب اليدوي. غادي نجهد دابا في البوطه باش تعقد ليا لا كريم كراميل ديالي هي دي وجدات. غادي نطفي عليها دابا البوطه. غادي نضيف على لا كريم كراميل لو بور وشويه الملحه وغادي نحرك. غادي نغطي لا كريم كراميل بالبلاستيك الغذائي. غنحط البلاستيك ديريكتومون على لا كريم، ما غاديش نخلي الفراغ ما بيناتهم، وغادي نحطها دو كوتي ولا في الثلاجه باش تبرد باش نستعملها في تزيين لو غاتو. غادي نجبد الكاطو ديالي من المجمد وغادي نزينو بلا كريم كراميل. غادي ندير بحال الدميعات يمكن لكم تستعملوا لا بواط ديال الكيتشوب اللي كتبقى عندكم تعمروها بلا كريم كراميل وتزينوا على هذا الشكل. غادي نزيد لا كريم في الوسط وغادي نيطاليها بسباتول. غادي نكمل التزيين ديال لو غاتو وغادي نزوقو لو بسكوي مطحون غير في الجناب. لو بسكوي ما غاديش نزيد عليه لو ياغورت كراميل، خصو يكون غير مطحون ونزوق به. غادي نضيف 3 بسكوي في لو ميليو ديال لو غاتو وواحد دو فريز، وكيبقى لكم نتوما الاختيار. يعني بالنسبه لطريقه التزيين كل واحد يختار الطريقه اللي كتعجبو. اي فوالا لو ريزولتا فينال. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها
وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو avec vos proches et vos amis وتابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي et à très bientôt.